السلام عليكم. والله ما نخليها في قلبي صراحة. هذاك مراد طهاري، هذاك اللي يقول الحمرة والبعرة وأمير ديزاد وزيطوط وهذاك أنور مالك وهذوك كاع تاع الماكيست البرباريست واللي مع الماك. يا اخي غاضهم الحال كي فخر الشعب الجزائري فرح بكاس افريقيا وكاس العرب، وقال لك المنتخب اللي يبارك للمنتخب الوطني الجزائري راهو يبارك للعصابه ويأيد في النظام، والحراكيست كاع زعما ما فرحوش بالمنتخب وكاع يظلوا يسبوا ويطيحوا. علاش خرجوا بمناشير مباركة لاسود الاطلس المغرب؟ فيلم واضحة. كي يقول لك كي كان يهضر هذاك بن حليمة في الاعترافات قال لك راهو تحت الضغط والتعذيب، ما كان لا تعذيب لا والو. اقسم بالله العلي العظيم كاع عملاء للمخزن، والله غير كاع يلحقهم l'enveloppe. حنا ماناش ضد الشعب المغربي، حنا نفرحوا مع الشعب الزوالي، الشعب المغربي مبروك عليه والله يهنيه. بصح كاين فرق ما بين نظام المخزن العميل للكيان الصهيوني، والدليل انه الشعب ما عندوش علاقة. الشعب رفع علم فلسطين، المنتخب المغربي رفعوا علم فلسطين، بين لك لا علاقة بالنظام المخزني العياشي العميل اللي باع سبته ومليليا بفيلو، وبين الشعب الزوالي المغربي. احنا فرحانين الشعب المغربي، ولكن النفاق نتاع هذه العصابة تاع البايبال اللي راهي في الخارج، اللي غرت بالشباب ورماهم في الحباس كيما هذوك الزوج هذاك عبد الله بن حليمة اللي راهم رايحين بوحده طويلة طويلة ما يخرجوا في عام 2080 ولا ما بالي شحال، وهما يتمتعوا بدراهمهم. كيما امير ديزاد جمع لهذاك محمد عبد الله الدركي المنشق جمع له 200,000 pound. اليومين هذا ما بان عليه حتى خبر، قال لك نبعثوا له محاميين من كندا ومحاميين من امريكا ومنا، وراهم المحاميين الله اعلم. دراهم اللي جمعوهم لهذاك تاج عديد وهذاك محمد العلامي وهذوك القش بخت هذوك سنة رابعه ابتدائي، وراهي دراهم اللي جمعوها لهم للحراكيين ومنا ما كانش كلاوهم هو وزيطوط الاصلع النجيس هذاك السراق، كبير وسراق وكذاب كذلك، طهاري وذوك اللي في وجوههم تشوف الشر. علاش راك تبارك للنظام؟ علاش محمد السادس راهو داير في شعبه الخير؟ يعني محمد السادس امير المؤمنين ونظام يعني ديمقراطي ونظام حر ويتداول على السلطة ونظام داير الخير في شعبه. واش المغاربة ياك مساكن من اكثر الدول في العالم اللي فيها ممارسة الجنس ضد الاطفال الصغار، يزنيو بالاطفال الصغار كما ذاك الاسبانيولي اللي نكح 13 طفل، اغتصب 13 طفل مغربي وسمح له الملك بعفو ملكي، لانه نظام ملكي ماشي نظام دستوري ولا نظام السلطة فيه ترجع للشعب. روح في الجزائر واحد يغتصب 13 طفل كل تبون يقدر يسمح له، ما يقدرش يسمح له تبون، لانه السلطة للشعب. ايه حبيت ولا كرهت، تبون ماشي ملك، تبون رئيس منتخب، ما عندوش السلطة انه يعفي على واحد اغتصب 13 طفل. بصح في الانظمة الديكتاتوريه الملكية يسمح له normal، لانه الملك هو المالك تلك البلاد، مالك تلك البلاد، هو صاحب القرار ماشي الدستور. ما كانش الدستور ولا قانون اعلى ولا قانون عقوبات. اكبر بلد عايش بالمخدرات، بلد وكان يوقفوا انتاج المخدرات يموتوا بالشر والدعاره والخماج والشعب فقير، يعني ناس عايشين تحت خط الفقر. يعني الفقر اللي كاين في المغرب بينه وبين الجزائر ممكن واحد 60 سنة ولا 70 سنة. انتم باركتوا للمغرب، فرحتوا منا وكذا، ودعم المنتخب الوطني هو دعم للعصابه. النفاق ماشي النفاق، l'enveloppe المخزن كي يكون متهلي. النظام الجزائري قادر يشريكم واحد واحد، بصح النظام والله ما يحلبكم. النظام الجزائري والله لو كان يشريكم ويتهلا فيكم قسم بالله واحد ما يزيد يقول كلمة، واحد ما يزيد يهضر. وشفنا كي كان وقت بوتفليقه كنتو تهضروا على ناس وما كنتوش تهضروا على ناس، لانه كانت حرب عصابات، حرب عصابات واجنحه، اللي يخلص ما تهضروش عليه. ربراب ومنا واحد فيكم ما كان يهضر على ربراب، كي طاحت به ودخل الحبس ولا l'enveloppe ما كانش، عاودتوا وليتوا تهضروا عليه، ودركا ما كنتوش تهضروا عليه. زيد واسمو تاع الوالي تاع العاصمة طحكوت، بزاف عباد كانوا يخلصوا ما كنتوش تهضروا عليهم. تسمى نتوما مع من يدفع فقط، ماشي لا معارضة لا وين تلحق انت المعارضة الشريفة اللي كانت وقت المهدي الله يرحمه، وين تلحق انت الرجال اللي كانوا صح يعارضوا الشرفاء. مجرد نتوما اقسم بالله des sandwichs، مجرد ساندويتش. هذا ما كان. نتوما مع من يدفع اكثر، انذال. منافقين، تاكلوا في دراهم الحرام. وكما قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما من لحم نبت من حرام فالنار اولى به. فما بالك يكون هذيك الدراهم على ظهر الشباب وعلى ظهر الناس مغرر بهم؟ يا ويلكم عند رب العالمين، يا ويلكم.